سلام سلام بيتسا خمي عنيكم دحنا ديكم أنا دحنا يكزاوير المسكن نكون عاوز حكم يا ولد عملت نحاور يانا يا قليل لي ولد عملت الكارو دعمت يخوني يودا حارين كان عدت مسيل سمعنا أنا بزح خمسنا حالي يا ولد عملتس أنت بتعملي بدرس اللي ولد عملت يخوني أنا زوج بيت بعلاتي لتذكر أنا يا أنا لما عنتينا قدام فلوجي حيزة متعني أخو فلوجي نا قرص فلوجي نيرو نا يا قدام كنت لأن قدام نا مرام قعدت نار فقعتي حد معتي قعدنا ما زر لزجاجيس لي بسجمي الفوتي فينو أنا بزح يفوتي لب مقعد لب تعمي دون جيني لا هكين لا زي بزح نجار بروسس درجة وديس للمزكا اللي مقعد له بزح حوالي يدلي بزح جزيلة أيوسدينا أنا بولا بنفسي بتعمل تكوتشنا أنا بجونكم لأيكم لك حرفي نتعنا حاله كونجا يسجى مثل أنا بزح كمان تأتي على سلة السجاجيلنا ناس جم قعدت يلتقم بزقات أمزي لا ناس جم قعدت دليا ناس قط دليا تهلي خلون نزجاجينا از بتزاد نسرحنا كلك ندلي بتهمت أنا وقعنا نزجاجينا إنه يا درو دعمت مستمخانو بنوجه قرص غير قصة مسح ساعات لسلي متسجون مزحت بيجزي مسح ساعات متسيني هو قرصي وانجا قرص تورسيو مسح ساعات لسلي متسلك عبقعت فتابت لي سعرت تخوينو هتشافر فرقة يعني سرحنا هزنا توم لنا بسلسل طعمي حرف قعد بناسقة طعمي كونجا ولا تروحوا سير لعيو همونجو هتصحي قدامه بسلسلة تودي بين فلات الله خاص بتعمي حرف أي سلسلة كأي تموني بكاكات بفقر يدودو أنا سكملت رشاد عمي فهم النبز قات عمزي حراسات هاللي خن تونسات هاللي خن ولا للأخن قعدت بتلي كرمت نبوهن أقامشت حرفيو بتزازنا زجاجي الخنينا ندلي إنا ولا نسلك وزر كامت الخنية بيتسا نهلا ما عن تايك الدلي توسنا سرحني من جراكس إنكتي عداقك خديس في ذاك جبر درهنا وحبنا من قطنا الجزئية كتاني شو قرتي توسنا عداقة بزرزرنا دماغنا عداقة ودعمتنا ودعمت كفلت مش شيء الكل كم تصير ودعمت بيتسا أنا خلنا تحت عداقة سكبب خوابيهم خندينيو أنا شو قلتي خوم درب طعمي خبرني أنا طعمي خبر الجزء اللي خندي أخلو ديني هم كرمتي وسخي قلنا لهم تجانا أنا مسيل تسمعنا أنا بعدا قال الجزء أخوانا لما عندكوا وصيفة يدرسوا لما عندكم إنفورميشن هم للني قل شو قلتي ميتي حموش شيء ميتي عصرت إلى جزء أخواني كومي درا ميتي إسراء أخواني أتمالي بميتي إسراء يمتيو همي ما نسمع جاي بليس في ذلك عادت حمو صراحة قل مستهزل لنا يخمتات الناس راح هو اللي صراحة اللي كاولا لا أجزها بقى نتقوم أنا قرنا بدقن صراحة قرت مني كم أنا اللي خال أنا هو صاسي خالنا لي بزجزة خرايق كذا ورح لا أشياء هم تأكل بس إحنا قرنا هم يستهم يقرن تكايد ولا خن بيت أساسي حسب نقلت عليه أكومنتنا حسب شير نبهال مرتين وساسد أنا لك راخن دليل نجار بزح نجار كل سال خل حسافن أقوم من تزحف عليه منا قعدنا زات قصة رأي خن قعدت مزاجر حتى اللي عتلا عند قصة لغمز لا بالحق أشرق ذلك قعدت يسرح طعم نيرو طعم بيتسال منا أين ترفين إحنا قعدت عمتينا لسرقتها مترافق قعدت يفوتي أنا تترفع لا حق من نجار أي بالعيس للي ولا يا متنا بيرهم ذات آخرنا هو اللي جلس للفلتة ذات آخرنا يجلس لنا بتعمي يتفاعميرو إننا لا بدرو قلت مال الجزء أخوه وقاحو الجزء أخوه بتعمي خبرني ربيتسا شو ما إنه دنتي وقاحو ببزح لا بالجزء اللي بوتا خيدب إسراء أرشني وسامعي خيدب قلب إسراء سلستان أرشي جزيمت لو ما زي حاجة جزء أنا سسعتي الخانة نجر هندز جزء اللي خدمه كأجن أو مصرف الجزء أنا حاسي يخد للوين يكون جنا كرتري أنا خلي أبزي حاجة جزء هم عمي مالت اللي بتشايم بيقول لك زي حب قبل مالتوني هوني
እና بعشرة سلستي شيء جزئين وحب بزح حاول كان جن 27 እስከ 29 እስከ 30 شيء تلاقي بخوابهم هندينيو أقدرات خخ هندينيو هندي شوت لنقرنا ما بتينا سكي نقول عارينا تنقدنا واتنا دوتها مثلك البيتسة قاعدنا أمزع قرنا أبلا لعانا فلتيو إن أكرمت أنا قاعد تكوس نجري تفوتي تكوس شرو تكوس قاعد سوق ونجر أيفلي هون تكوس نجرك أنا كرمت اسمه ونجر تعمل فوتي ورد فوتي أنا بيزوي مقطع لي فوتي بيانس موت على خير تبل خاورت خاني كنت تكوس نجر راسته خالات خدنها منك على فترة لاجر خاص تحرف يخا مقطع جنا أنا بتعمي عقلي تقبلني ليه قرر نجر بنا نبهو أنا بتلي غدا مثلا بس توني بخاري معك مشيت يدس لبلاني بتلي هذا مشيت يزوتيرني هنا دائما سنة توني قل كبيت كسر ملسي بقى هنا قنجو دواب لو بنا دس لبلاني تعمل فوتي بقى صريح أورج سبيلس لا خليك لا على دليل لا بنا يدلي لا يلفلت خالص يفلت يبنا لو ممكن هذا عدم يخون في القدس له يمكن بقى يبون حنت فنجان نعم نسكي يبون هم نقدم يهون حنت فنجان كن عايز تقري قلنا بنا نهم زاجرنا نقلي لنا بيتسه اسكي حايرنا نستلم وعنتي كاو بقى اسكي بيزا 5 سبسكرايب لاجوركم بيتسه وكونوا استاياتكم وكومنت صحف لي لايك ور لي ابرتات يعني هذه بصفي حكمه يلي حسل هنا صراحه بيزغير مثل الصنحه كاب ميديا رح انا رنا كهذه تسفى يقبر مع التو فيديو كليكا بيانس أبصمون 3 جزء 4 جزء فيديو كسرحية للحسابين يعني نايات هنات ريتو توسحو دمو بتعامل بمورال بحبو كسرحية للحسابين بيتسه عبرتات عنك لدلي كاو كل جزء كلو للدلي أو سعود عرب للخن حواتي أما أنا يبقى كابلي باين نهجر له أنا لو علي أبغى معته وصرح ولا صرح كل زنا علينا هوتي الخلتر سنا بتعمل أسلتشينس وما عد عرب أسدس وين خبيت سخ حوت خب غروا اللي ترفولو معلتها بقى عليتي خلقت ربلي عرفت تصرح لخن بقولت بقى فتقرص حسب البخن سميرو كل نجر مليل خن عد خن مسخن مسبيت سخن مسحوات خن تحاوس خنا مع الخن نورونا مع الخن صرحنا مع الخن حضرت مسرتالو جزيك مزقل خن سنة متوزن هالو كتسل خن يدلي كل جزء أنا بزقت أمزي بقى معلتها فيديو تتلعلو أي تادي بقولت كل جزء بقى أنا تتخون خيرك صرح لي خد نجرت هالو ندعي أو خير خاطر تنكرت خن هم بي أنا كسر حيلة لي قمت نجرت هالو سو من تنسيب ليك أخلي كبيت ترح ريحكها لو راح أختار حقاس خصاني خلي أنا جوزي هون في الحنزي أنا تعميد الماكل أنا خسدت خن حسرة خن كبير دلنا كل جزء قعدت وين هون قرص كسرت له شهية له حلو تقص نجار ساتي وخدنا وبناس اللي ستجوب لو زكاة عمي أزجاجي سلناكو أزجاجي هذا أنا قال كرامتي لا بعلي طحينيو إنه خمسة أجر حط قسمة أجر أي بس زي أنا زي صراحة زي فلت بيتسر بناء على بالمثل أن أجر ما وعي بلا هي بس زي كون الشيء حول مدجان الشيء حوين كون بي أنا بزح أنا لوز همزة صراحة أي فلت أي حكر من جارنا السرار حقو تفلت هالخن خمسة تتصرح مور كونجي خمسة ولا في هالخن جن أستعد خمسة قبل مون دجنا لا صراحة فيديو لك الخنية مالت بب جزء كل جزء وحنا أنا ببينينا همز جرح تصرحي لك ونجي متي الخناس تاعتي خناني كومنت عملت عليك صراحية كصريحة فيديو كريكني هنا همز جرح كعب سنة أنا بزح حوي بما يوعي لسل بس هو همز لكن دخل بزح نعفر الحقو information سلالي بلي همز أي جرس أزجاجي يعني هو وسخ نقرت خلي وقلا نقراني كأنا لخنا قررت له أجزاء للنورات بقى لخنا كنت قام اللي حدا مزحت أنا بتلي بنعدنا لخنا النورات نجوز أمه ويودع مثل تسبخها ويقاش على تسبخها يخاطر لكن أنا أجزاء اللي بتلي كونجي للجزء أخو نجر كنت قام اللي بتلي أب كرسي عم مسح لخنا نجر قررت له لمركعه تايب
كتقروا لي كونجيكت ولا عي أنجلي بمحرنا الفت أزام سلام هرنك تكمس للي دلو خيجن نا تقروا تلها أنجح وأنت تقروا شو هتخيل خفت لها إلي حس ذاك كفتو مولع بالعلي مكرروا يلي مننا يلي دلنا كونجك غير يقرر له قطعني فأبونا قلنا عندنا እንጀራና ስንኩት መብራት ድሕር ሰዓት ክረምት ስለልኾነ መብራት ከይጠፍአን ላልኹ እንጀራና ላሰንኩትኩ ቡና ይለፍልሕ ኸብቲ ትናውራና ጓል ኣንዚያ ያ ቤተሰብ እዚኣ እንጀራ ብዚኣ ቡና ብዚኣ ለለ ቁርስና ሰብኣይና ዓለይ ላሰራሑ የጎና ጎን ውድ በተለይ ክረምቲ መብራት ትጠፍ ፓወር መቀናስ ኒኦ እና በቃ በቅድም ሰዓት ስራሕ የጠናቀቅ ከብል የደል ምሸት በቃ ድራር ተሰርሕና ና ዓለይ ጊዜ بعلي جزيك يلدلي منو معتي صراحة أكتشن وعلي دلي بعلي النفسي جزيك يلدلي ما كلها نابلات كنبك ندلي لها مستنى قدر له على الملك أنا بقعنا زي بس بيتسوينا ودعمت درونا نقاقحنا يا بقع قتلو من طعمي خبار نتجاز يدرجنا بقع واقعي بنا آدم مالتي بين هز بقع كنا بعرا واقعين أنا أنزي أجرنا لوزنا لك قرارنا أنا بيتسب انكع دقيمة حاوري بعد حكم كولي للي الترف فيديو ريالي انجوز فيديو سلام سنة ودعمت لحنا عننا كولي للي تشاو